صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمن، والماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 لا, لا فقد غدا مهرولي. والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ويل لي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالمقل. وفتية سقونني قهيوة كالعسل، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل. في وسط بستان حليب الزهر والسرور لي، والعود دندن لي والطبل طبطب لي. شوى وشاهش على ورق سفرجلي، وغرد القمر يصيح مللا في مللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقلل، والكل كعكع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.